باسم من رحب وسهل وقال وفعل البهي شيء عسى ايامه سنين طوال مرحبا هايله حي الله جميع الوفود بو علي حاز على قمه وحفلات قمه من ثلاثات شهور ضايع صيد يا لا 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 يفرح بو يفرح ابو سفر بالضيف ما ينفعل والمعارف ما نطبر جل حتى الطوال وصلوا اليوم والمصال مكسب وفوت كني مدعو من الدولة لمحضاركم ويش عذري من الدولة اذا عصيته ابتسم يا ولد فرحان واضرب وقل واستمع فوز والدك لابني ويش قال ما قصرت وعن القلب صبي يا نوع بيض الله وجه ابو علي وعيال عمه والمراجل هذه يا يا سلام يا سلام من قبل كثران وقل والقدر بعيننا ما هو بناقص وقل جينا يا اصحاب يا شعار حسبان والعود شايبك يا علي سالم كبير ام عم والقصيده هذه يا وذا بيته فمن حقي وهذا كلام العدل حتى لي باين باللحم عمامه وخوال والحرم قبلتي والحاكم ابن سعود ما يغطى الحديقة شاعر فيه ذمه بيض الله وجهك يا معتايد يا لا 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 كود فوق المترق الرد كبار العقل روسنا من السطر والطيب ما هي خوال شايب في الرياض وجال فلا سعود مسفر لك لطيف الناب مدحه وذمه جات زلاتها لا عندي وعديتها لا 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 انا من كلمتنا واسمع بي احبما والقمر قبل يطلع بدر يا ابن الهلال حتى لو كان حنا فقري ما واسع فيها عرضه ودمه بقوة انت بيتغبى وذكيته الكلام المؤكد ما هو ما احتمل واسم ابو زايد متفوق على ابن الهلال وانما راه معدت على ليالي سود مسفر لا كل بيرايق ولا فار دم والذبيحة تبي تحرج وذكيته ادخل المسجد وهلل وكبر وصل واسجد المحيي يا الاموات جل وتعال ظنك الفرض ما الا ركوع وسجود اعلم ان الصلاه اللي على غيري يمه ما حين مقدمينك كان صليت ابن احمد تكرم كل ضيف وصل قالوا تعال ولا لو ما قالوا تعال عزوه البيرقه هل شي ما هو ساسجود علموا بون من لو ميت بالكف يمه والله ما تبرد الخده لصليته انا في طبيعه مذبح لا جمل والتنافس يحقق طيب بين الرجال غير اشوفك بعض الاحيان تلبح بعود حتى لو كنت راعي وجه نبي اجود ذمه لو له ما على
أنا أحب الذي لم تكلم جمل والبحر يجعل رجاله والمال رجال لجل قدر الوقوف ولجل قدر القعود يا علي يا ابن سالم قلت كلمة مهمة وانت لو انك تقدر كان سويتها واصلي يا محالة وادرجي يا عجل وافلتي يا يمين وقطبي يا شمال عندنا كل شيء له نظام وقيود جيت انا عاصر في خاطرك زودان وزمه واخر الليل يا مدشوشه خليته لا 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 انت مبدع وجل رموز الابداع عجل لكن البوصله ما تشر الا شمال انصني واطلقك لو في يدينا قيود في يدي وارد على المن ما فيه سم الله كم شارت بالرمية خليتها لا تضايق تقول تبوز رايد فصل ونزع الكلام اللي بلي يا دلال الكلام الخفيف اللي يجيب النقود كل ما في ضميرك يا ابن فرحان سمه وانتبه ماني منك يوم تكيت انت هزلت باقي طالب في فصل كحل البارود ما ومثل كحل الدلال وانا اعرف انك تاجر معتصر فهو نقود وانا شوق الهنوف اللي فوادك تسم واهل التكايت تعجبني وتكايت ارض وازعل وانا معروف شغلي عدل خبرينا الحرام وخبرينا الحلال وانت قابلت انا وياكم على الحدود والله ما نفهد البارودة حتى تشم خلى عينك على الساعة وتوقيت لا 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 الملك حط في الدولة وزارة عدل وانت يا بون مرشايب وفيك انحلال ذهب إذا افتحت سيف بريع الحدود كيف يلبن ما كيف بقات وشم كل ما شفت شرد ما توقيته كيف طولك يا بندر ومخك قفل التهدد مع الشعار ما له مجال تسمع البدع لكن ما تجد الردود وانا صاحبك سبح البحور المطمة وبرب الكوالب ناخي ربيته انا دام بترك المعنى بلي قفل والصيد بعد من لا اعدم الصيد كان من طريقي مجال يا جماهير عدوا بالسنوات بالشهر والردود كان الاشعار طال الوقت فيها مطمة ترى بندر وابو سالم خرب بيته لا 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 لي لا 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 وش بك اعطيتك جنيه وصرفته هلل وامس معطيك دولار وتحسبه ريال ما علي زود وابن العم ما عنه زود وشعرك لاثنين مصايب مد لهمة جات تبغى تسريني وسرت يا حفيد المهل هل ما سمعنا هلل خربت الأجهزة والوشوشة في الريال أنت متواضع ويا الحق يلحقك كبره وزود
بالمطر ما الهمة ما بعد فاتنا وكلب ما سر كل ما قال بندر حكم قلنا دبل ويتهدد يقول ان الليالي طوال ما معه فرصه في الدنيا وانا فارجون شعر الحاجر صار بين كسره وضمه اشغل الله مهرجا بسكيتا العرب ما تحب الشخص لولا الدبل اللي يطلع مع جبل قهر والطوال وانا شايب وبيتي بيت عز الوجود يا الذي يا الشباب الذي تبغون عيشه وضم البقالات بيحتوا مساكيته في عيونك نعاس وفي دماغك خلل وانتهى الليل لا مكسب ولا راس مال قبل تهب بنود وقبل نهب بنود يا علي العبس يا المشروع وشلاو نتمه كيف بحيي لي ارواح عندنا ميتة كان عيان دورت لعيونك خلل والله لا جنب نتيزع ولا راس مال ما تهز الغصون اللي لها بنوت يا ابن فرحان من لا جملك خابتم ما يفضل جبال الله